ليه احنا بنتكلم عن تمثال طوله بيعدي ال 11 متر ما كانش ينفع يدخل بعد اكتمال عمليات البناء. القصه بدات من زمان، من سنه 92، ودي السنه اللي اتحطت فيها خطه علشان يتبني متحف تاني جديد وضخم. علشان سنة 2002 تعلن الحكومة المصرية عن مسابقة دولية اشترك فيها 82 مهندس معماري من كل حتة في العالم علشان يتحط التصميم الجديد للمتحف دوت. سنة 2006 وقبل البدء الرسمي في البناء تمت عملية من أشهر العمليات اللي تابعها العالم كله، وهي عملية نقل تمثال رمسيس الثاني. العملية اللي ما كانتش سهلة، وساعتها اتفرج عليها العالم كله لايف، واللي تمت بسلام، وتم وضع التمثال علشان يتبني من بعده المتحف. ليه احنا بنتكلم عن تمثال طوله بيعدي ال 11 متر ما كانش ينفع يدخل بعد اكتمال عمليات البناء. التمثال اللي محطوط في مدخل المتحف واللي بيرحب بكل زائر بيزور المتحف، تمثال الملك اللي حكم مصر لمدة 66 سنة من الرخاء والقوة، ويمكن دوت اللي ظاهر على تفاصيل وضخامة التمثال اللي قدامنا ده. عمليات الإنشاء اللي بدأت في 2007، لكن تيجي سنة 2011 وأحداث الثورة واللي حصل في الفترة ديت، ويتوقف العمل شوية في المتحف علشان يتم استكماله تاني سنة 2017. وللأسف بعدها بشوية يتوقف العمل تاني علشان أزمة كورونا طبعا، اللي وقفت حاجات كتير جدا، علشان بعدها يتم استكمال الإنشاءات في المتحف، علشان من سنتين تقريبا يتم افتتاحه بشكل تجريبي، لكن طبعا مش افتتاح كامل، بعض الأجزاء لسه هتتفتح مع الافتتاح الرسمي للمتحف.